كارثة اليوم في المحمدية، شي راجل صفاها لمرتو، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. هادشي تيضر في الخاطر، نسأل الله السلامة والعافية. شوفوا التصريحات. ولا اله الا الله سبعانه. واخا شكون اش دارت لي وما يديرش لك الكارثه. خويا كنت انا خدامه في الجوطيه، دازت من حدايا، هي بعدا دازت من حدايا مع ميقات شي 9، 9:30، دايزه من حدايا غادا ال Western Union قدام في وافاكاش في دار مكناس. واخا اختي. عرفتي دخت انايا. اختي العزيزه، بشوية عليك ملي جيتي. ولا اله ودار ذبيحة ديال الجمل، دار ليها ذبيحة جالها من اللور. ولا اله الا الله سبعانه. واخا شكون اش دارت لي وما يديرش لك الكارثه. وما شفنا ما قد تشوفوا. دابا غادا نفطر وغتبقى تخيم وحل واش غادا نفطر كاع. راه الناس شافوها راه فطروا دابا. لا اله الا الله، اللي شافه والله تفطر، اقسم بالله. ماشي داير سبه، سقفوا الدريات وشربوا الماء. انا الوحيدة انا حتى نشوف حالات ما والو، بقى شاد الصيام ديالي. واليوم 15، اليوم شنو دايقه في السلطات. الحمد لله السلطات، الناس تابعين، السلطات تابعين الحمد لله. شدوا، جاتنا الخبار دابا هنا. واليوم 15 في رمضان، شهر الغفران، شهر، ولكن لا اله الا الله محمد رسول الله. باش يدير الكارثة بحال هكا، كارثة عظمى. ولكن واو خوتي والله وما عمرنا حنا كنا عايشين الواقع. هاد الدراري الصغار اللي ضايعين لوالديهم، حنا راه دابا مدورنا مع الدراري الصغار. جاتنا الكارثة اليوم، اجي يقتل مرته الزوجة ديالو، ربت بيه تقتل صاحبي في شهر الغفران ولا وشهر الغفران راس كان صايم. مجرم هذا هو اوشيرشي، وغيكون صايم ما يكونش محال. الصايم هذا محال، وقال مخدر داير شي حاجة فايت la dose ديالو، وبنادم صايم. ما نقدرش ندير انا بعدا. تعطيني دابا وكا الصيام تقول لي تعطيني اله حادة من الحاجة نقول لي ديري بيها، ما نقدرش حيت غيكون مخدر من قضية التخدير، من تخدير، فاش overdose هذا من ذبحها بحال هكا. والله جا فايت la dose ديالو، ما حنش فيها، دار الذبيحة حدايا الجمل دارها ليا. واخا تكون ما دايرة لي المراة بحال هكا ما يديرش ليها بحال هكا. قالت لي طلقني البارح، هادو معاهم صراعات البارح، قالت لي طلقني. والراجل الحر تتقول لي المراة طلقني، واجي طلقها الراجل الحر. والمراة الحرة تيقول الراجل طلقي، تمشي تطلق. هذه المراة الحرة والراجل الحر. وصافي قالك طلقني، ما حد ما تيقش في راسو، من جالها من اللور ما تيقش في راسو. لانه قال لك، قال لها رجع عندي l'agence وجرها حتى الدخلة اللي كاينه حدا بدا المكناس حدا مول الاشاش، بدا يضرب فيها، بغى يديها صحة، بدا يضرب فيها. ما كانتش معاه في الدار هي ديك الساعة؟ لا صافي خارجه غضبانه مريحه مع دارهم في اقامه الايمان، وهو في الاندلس وحدايا ساكن في لابيط. اختي واش ما بقاش الثقة بين المراة والراجل في هذا الزمان هذاك الشيء؟ ولكن بحال هكا غنعيشوا الصراعات مع المراة والراجل. كاين شي ناس عايشين بخير وكانوا غيعيشوا بحال هكا الصراعات مع المراة والراجل. دار القاضي، انا ندير الفكرة ديالي، دار القاضي باش ما تحرموش الوليدات، الام في الروضة والوليدات مجلوقين في الزنقة ولا الخيرية ولا لا غيكبر بلا دون امو بلا باه في الحبس، وامو وجداه مرا مسنة، غادي يكبر مسكين ضحية المجتمع. خلنا شنو الام ديالها في واحد الحالة اللي هي ماشي مدهوره بزاف امها، وهي اللي عندها وعندها دري وعند الله عز وجل. دابا تقول ما متيقاش، وجات تدوي تقول ما متيقاش، ولكن لا اله الا الله عز وجل. واليوم 15 سيدنا رمضان 15، ولا اله الا محمد رسول الله. الله يحفظكم لينا.